اوعى اسمعك عم تحكي هالحكي، بنصير انا وياكي بالشارع. بتقصصني بهالطريق. سر كبير مخبى. ماما حبيبتي. سلام ماما. شو يلي بيجمع بين نادين وزينة؟ شنطة سوداء رح حطها بالسيارة السوداء المصفوفة. آخر الليل. نادين حبيبتي بنتي. يوميا بعد الأخبار على ال MTV.